بلا ما صور داك الفيديو اليوم، بلاش. طلع ليا الدم صراحه، والله الا طلع ليا الدم بزاف، هادشي بزاف اخوتي. ماشي مشكل، على قبلكم اخوتي غنصور لكم هذا الفيديو حيت نتوما عزيز عليا بزاف. ها نتوما اخوتي كتشوفوا هاد السميد، هاد السميد دابا راه كان 180 ريال، 160 ريال، دابا راه 240. هادشي راه بزاف، ما خلاو لينا هاد والو ما نبيعوهاش مازال. ها اللبن حتى هو، وكذلك اللبن. الناس اليوم الجمعة ما داوش اللبن، قالوا لك بلاش حيت غالي. اللبن حتى هو راه غالي. ها الحليب حتى هو راه كنا كنبيعوه ب5 دراهم، دابا راه ولا 6 دراهم. كلشي زادو فيه، حتى حاجة ما خلاوهاش لينا هادو. والناس مساكن اللي ما فحالهمش، ما عرفت كيفاش كيديروا في هاد الايام، كيفاش كيدوزوا في هاد الازمه. لا اله الا الله، لا اله الا الله محمد رسول الله. هذا الشيء اللي عندي ما نقول لكم اخوتي، حيت هذا الشيء بزاف على الناس اللي ما فحالهمش، وانا كيبقاو فيا الناس الفقراء بزاف، حيت حتى انا منهم. ما بغيتش اي حاجة اللي تضرهم، وكنتمنى من الله يحن فينا ويشوف من حالنا ويشوف من حال الفقراء. الا كنتي كتشوف هذا الفيديو، ما تنساش دير اشتراك ودير j'aime ودير شي تعليق يكون زوين. السلام عليكم.